اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبنا الغاليين؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. واليوم راح يكون غداني صبور شاوي. هنا بدينا نشق بيه، وطبعا احنا معتادين اذا صبور ما نحب وياه اي مرقة، يعني نفضل الصبور، تعرفون بعد الصبور كلش طيب واحنا نحبه. وهنا كملنا نغسله ونملحه، وهنا سوينا طبعا حشوة وشوينا بهذا الشكل. وهذا غدانا البسيط والحمد لله والشكر. طبعا سهمكم العافية، طعم ريحة كلش طيبة. وهنا طبخنا العرنوس. طبعا احنا البصرة كلش نحب العرنوس. طبعا هو بعده على النار وصورت لكم، انتظروني فيديو جديد. مع الف سلامة.